شوفوا شباب، انا من هسه راح اقول لكم عن مود، لا تلوموني بالتعليقات انه اللعبة اللي هاي اسمها كلاش اوف سولز S2 مثل ما تشوفون قبالكم. شوفوها زين على مود تنزلوها. اقول لكم انه اللعبة بيها انه السيرفر الشركة مال سوبر سيل تطفي السيرفر مثل ما تشوفون شباب. هسه اني قبالكم كنت العب بيها رأسا طفت السيرفر، يعني بكيف الشركة تطفي السيرفر وتفتحه، ايش وقت ما تطفي ايش وقت ما تفتحه تفتحه. اتمنى ان تعجبكم الحلقة اليوم، لا تنسون اللايك والسبسكرايب والاشتراك والشير. في امان الله.